طبعا هي البودرة ما لها علاقة، بس احب احط، تفتهمون؟ وعادي ترى هي نفسها الفرشة مال البودرة، هي نفسها مال احمر خدود، okay؟ رجاء لا حد ينتقد، احنا ناس عمليين سريعين، حياتنا سريعة. مو زين دا اصور لكم؟ خلاص، ها انتو قلتوا لي صوروا يومياتك وهالسوالف مدري شنو، فراح تتحملون النتائج. هسه نخلي شو اسمه، الاحمر الخدود او ال blusher، sorry، ال tint. يا جماعة تخلون ال tint على البشرة، okay؟ هسه راح نخليه بهاي الطريقة العجيبة. ندمجه. عادي نفس الفرشة، لا حد يركز. هسه نجي على الفقرة اللي أني أحبها، فقرة الحواجب. انتم مثل ما تعرفون عني أني كلش أحب حواجبي تكون طبيعية. إذا تلاحظون ما بيها أي تاتو، أي رسم، أي سوالف. دائما أحب أسويها بطريقة طبيعية، حتى من أروح أتعامل ويا makeup artist وغيره أحب دائما يكون شكلها طبيعي، بس شويونة مرفوعة بجل حاجب وشويونة نملي الفراغات. فأني أراويكم جل الحاجب اللي أني دا أستخدمه، هو من ماركة كوكي. okay، أكيد إحنا نشجع المنتج العراقي دائما، حتى أسعارهم كلش مناسبة، يمكن سعره 7-8 آلاف هيجي، يعني سعره كلش مناسب.